ضمنا عبر الخط الهاتفي في هذه اللحظات الدكتور صبري صيدا، نائب امين سر اللجنه المركزيه لحركه فتح. دكتور اسعد اوقاتا واهلا ومرحبا بك لهذا اليوم. اهلا وسهلا، تحياتي لكم. اهلا ومرحبا بك دكتور. اذا اليوم نتحدث على ما اكدت عليه مركزيه حركه فتح في اطار تكثيف كافه الجهود. الى اي مدى اليوم من الضروري ان تتكاتف كل الجهود الفلسطينيه على حد سواء في اطار الوقوف في وجه هذه المخططات المعلنه وغير المعلنه لحكومه الاحتلال في اطار هذه الخطط التي ترمي إليها، سواء كان ذلك بالضفة، سواء كان ذلك في القدس أو في قطاع غزة بما يجري من وقائع الإبادة الجماعية باليوم 73 بعد المئة الثالثة. تحياتي لكم مرة أخرى، وأقول بأنه عام مضى على هذا التنكيل المتواصل وهذه المحرقة المفروضة على أبناء شعبنا، وهذا الدرس الذي مررنا فيه على مدار هذا العام ربما يشكل بالنسبة لنا وازعا أساس من أجل التحرك نحو رأب الصدع الفلسطيني، لملمة بيتنا، وبالفعل توحيد الجهود في مواجهة هذه المرحلة الأصعب في حياتنا. لاحظوا اليوم لم يعد الشأن الفلسطيني أو القضية الفلسطينية شأنا إقليميا، وإنما أصبح شأنا أمميا. هناك من الداعمين الدوليين، هناك من أصحاب المواقف، هناك أيضا دول دخلت على الخط الآن في إطار هذه المحرقة المتواصلة، تحدث عن لبنان وتحدث عن دول أخرى. هذا معناته أن هذا النهج الاستعماري الإسرائيلي وهذه الشهية المفتوحة على السيطرة على الجغرافيا من حولنا يؤكد على أنه النار ستطال الجميع ولن تميز بين أحد وآخر. وبالتالي قلنا من خلال هذا البيان، ونحن كنا نتطرق في هذا البيان إلى محورين أساسيين: شمال قطاع غزة الذي يتعرض لإبادة ونحن نتحدث الآن متواصلة، وشمال الضفة الغربية، وأيضا كل محور ما فيها الخليل وكل محاورنا التي تواجه الاحتلال. قلنا بأنه ثباتنا، صمودنا، تلاحمنا سيشكلوا جميعا بإذن الله فرصة ذهبية للفلسطيني ليكسر حاجز هذه الستار الحديدي أيضا الذي يفرض الاحتلال على القضية الفلسطينية، ويحاول من خلاله الإمعان في فرض خارطة جغرافية جديدة والتنكيل في الديموغرافيا السكان الفلسطينيين وترحيلهم. بالتأكيد، ولكن دكتور اليوم في وقائع هذه الأحداث المستمرة والمتواصلة وبما تحدثت به يعني قبل قليل، إلى أي مدى اليوم يجب أو يستوجب علينا أن يكون هناك خطط عمل واستراتيجيات عمل ممنهجة في إطار يعني مواجهة كل هذه المخططات الجارية خلال هذه المرحلة، وخاصة في ظل العجز الدولي والعالم اليوم في مواجهة وقائع هذه الإبادة الجماعية المفروضة على أبناء شعبنا؟ يعني بات واضحا للجميع بأنه حجم العجز الدولي كبير وكبير جدا، لأنه الأمور تقاس بنتائجها، وطالما أنه هذه الحرب مستمرة الشعب الفلسطيني لا يرى أثر فعلي للتدخل الدولي، وإن تعاظم حجم الدعم وتعاظمت الجهود حول العالم لإسناد الفلسطينيين، إلا أنه النتيجة النهائية بأنه هذه الحرب متواصلة، بل أن إسرائيل تسعى لتوسيعها الآن من خلال الحديث عن قصف إيران، من الحديث عن توسيع عملياتها العسكرية في العراق، في سوريا، في ليبيا، في اليمن، وفي أيضا محاور أخرى كما نرى في لبنان وخلافه. وبالتالي إحنا نرى بأنه هناك يعني إرادة إسرائيلية كبيرة يجب أن تشكل للشعب الفلسطيني درسا كبيرا، بأنه أولا إذا ما وقف على قاعدة التلاحم في رص الصفوف وفي إحكام على الأقل صمودنا الفلسطيني وتثبيت أقدامنا على الأرض، ستنهار هذه الرواية وسينهار الشعب الفلسطيني، وهذا ما يريده نتنياهو. لا تنسوا بأنه الرغبة الأساس كانت تكمن في رسم خارطة جديدة للشرق الأوسط، وبالتالي هو يتطلع لانهيار المجتمع الفلسطيني تحت وقع الضربات الإسرائيلية وتحت وطأة هذه الحرب المتواصلة. لذلك احنا لا نستطيع أن نستسلم على الإطلاق، لا نستطيع أن نجعل للإحباط واليأس مكانا بيننا. علينا أن نستمر في صمودنا كما صمد أجدادنا، كما صمدنا على مدار 76 عام من البقاء وحفاظنا على هويتنا الفلسطينية. يجب أن نصمد اليوم ولا نترك أي وسيلة ولا أي طريقة، سواء على المستوى الدبلوماسي، السياسي، الميداني، على مستوى المقاومة، في وجه هذا المحتل الظالم الذي يريد للشعب الفلسطيني أن يركع ويريد أن ينفذ مشروعه. أنتم رأيتوا نتنياهو يستعرض الخارطة عدة مرات ولا وجود للفلسطيني عليها، وبالتالي مشروع الترحيل يريد نتنياهو أن يكون حقيقة ماثلة. وإحنا مسؤوليتنا جميعا أن نتساوق مع رغبتنا في حماية هويتنا وفي حماية إرث أجدادنا.
في ظل هذه المخططات التي تجاوزت اليوم فلسطين إلى الإقليم في وقائع ما يجري اليوم وما ذكرت قبل قليل دكتور، يعني إلى أي مدى اليوم من الضروري بمكان بإطار المسؤولية الفردية والجمعية وفي إطار التلاحم الداخلي والخارجي يجب علينا يعني أن نواجه وقائع هذه الهجمة الشرسة الصهيونية المتواصلة على أبناء شعبنا، كيف لنا ذلك وخاصة أن هذه الهجمة يعني تمتد اليوم من وقائع مهاجمة قاطفي الزيتون إلى ما يجري من إبادة جماعية في قطاع غزة. وهذا بالضبط ما ذكرناه في البيان عندما أشرنا إلى أن الاحتلال يقاتل على عدة جبهات، من قطاف الزيتون ومنع المزارعين، بل الاستحواذ على محصولهم بعد إتمامهم لجهدهم في جمع زيتونهم والإلقاء به في القمامة من أجل إحباط حتى النهج المرتبط بالهوية، مرتبط بالأرض، مرتبط بإرادة الفلسطيني، رغم كل المخاطر التي يعني تحوم بالأفق جراء هذه السيطرة الإسرائيلية المحكمة، وصولا إلى كل مقومات الحياة. عندما نتحدث عن تجريف البنى التحتية، أليس هذا جزء من إحباط الفلسطيني والتنكيل به؟ عندما نتحدث عن القصف العشوائي الذي يطال المستشفيات والكنائس والمساجد والعيادات والمدارس والجامعات، هو أيضا تحبيط للفلسطيني لقتل مقومات الحياة. نتنياهو وعصابته مقتنعين بأنه قتل مقومات الحياة يعني لا مجال للفلسطيني أن يبقى على أرضه، بل سينظر الفلسطيني من حوله ولا يعود أو يتاح له بالأحرى أن يميز وقائع الجغرافيا وتفاصيلها، وتنحسر كل الإمكانيات أمامه. بالتالي كما ترى حكومة الاحتلال يختار الرحيل. لذلك استهداف مقومات الحياة هو جزء من عملية التحبيط، وأيضا تقاعس العالم في أداء مهامه هو إشعار للفلسطينيين أنه الجميع تخلى عنكم، وبالتالي عليكم أن ترحلوا وأن تبحثوا عن حياة جديدة. وهذا لن يكون. المعركة منذ البداية فرضت على أرضية الدفاع عن الجغرافيا وأرضية الدفاع عن الديموغرافيا، السكان، عن الهوية وعن الرواية الفلسطينية وعن بقائنا. وبالتالي كل المكونات للشعب الفلسطيني واضحة. مطلوب منه الآن أن لا يترك مجال لليأس على الإطلاق، وأن لا يترك أي جهد إلا ويحاول بكل الاتجاهات، لأنه المعركة كما قلت محتدمة، وإسرائيل لا تريد إلا أن ترى الفلسطيني قد حزم أمتعته، إن تمكن أصلا من حزم هذه الأمتعة والمغادرة إلى غير عودة، ليرى نتنياهو كما يقول صناعة مستقبل جديد وشرق أوسط جديد. أختي العزيزة، مش ممكن أن تستمر حرب على مدار 12 شهر ولا يحرك العالم ساكنا إلا وأن نتنياهو قد حظى بالفعل بهذه الدعم أو بهذا الدعم بالأحرى الأمريكي، وبهذا الإسناد الذي وفر له السلاح ووفر له القرار ووفر له حق النقد الفيتو في مجلس الأمن. بالتأكيد. الكلمة الأخيرة دكتور صبري التي توجهها لكل أبناء شعبنا في إطار هذه الهجمة الشرسة الآن التي تعرض لها الكل الفلسطيني دون استثناء. لا حياة مع اليأس ولا يأس مع الحياة. أنتم صوت الشباب وصوت العنفوان، وصوت الخليل دائما هو صوت الكبرياء والكرم، وصوت الرجولة والإباء، وصوت الإرادة والعزيمة، وصوت الإقدام، وصوت الإيجابية في التعامل مع مشهد يبدو الأكثر قتامة في حياتنا، أن نكون قابضين على جمر الإرادة، مستمرين متواصلين في تعاوننا، في تعاضدنا من أجل إحباط هذا المشهد الذي يحاول نتنياهو فرضه، وتخريب هذه السياسة القائمة على أن الفلسطيني سيركع تحت ضغط القوة. يجب أن نحكم دائما قوة المنطق على مفهوم منطق القوة الذي يستخدمه نتنياهو حتى نصل إلى بر الأمان مجتمعين بحول الله. وفقكم الله بإذن تعالى. وشكرك جزيل الشكر دكتور صبري صيدا، نائب أمين سر اللجنة المركزية لحركة فتح